زدنا algérien، سمعت؟ وانا زدت في quartier populaire، زدت في بلكور، سمعت؟ وراني نبكي على بلكور وعلى الجزائر، سمعت؟ وكي نسمع باللي الشباب اليوم راهم يهربوا في البوطي نحب نقطع حوايجي. شو وين لحقونا؟ سمعت؟ لو كان جات بلادنا مليحة والحكام تاعنا صلاح يصلحوا ويخدموا البلاد، لو كان ما لحقنا لهذه الساعه. راهم هنايا 5 millions d'Algériens، في les 5 millions d'Algériens نقولوا كاين واحد 800 mille حراقه، سمعت؟ بلا كواغط هنا مساكن، اللي يبات برا يبات برا، اللي يبيع المالبورو يبيع المالبورو، وكاع c'est des diplômés ها ما vrai يا خوتي، c'est vrai. ما صابوش بلاصتهم لتما، سمعت؟ تصيب واحد bachelier يبيع في الكاوكاو، تحشم تهضر معاه. كيفاه انت يرحم بابك شجرة تاع 500 سنة يروحوا يحرقوها في بلاد قبايل؟ شو وين لحقنا؟ ها خلاو الناس، حرقوا لهم ديورهم، هوايشهم، خلاوهم للجوع. شكون بيهم هادوك؟ تقول لي انت الجزائر لو كان عطاوك، ما يعطيو لك والو. الجزائري ينحيو لك، لو كان يصيبوا الجلدة ينحيوها لك. و ils sont en train de tout faire pour provoquer الشعب باش يرفد السلاح، باش من بعد يهتكوهم كاع، خاطر voilà هذه هي الخطة تاعهم، كيما داروا لنا في التسعينات. voilà هذه هي. c'est vrai، كاين منها. واش تقول انت ثاني؟